السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متبعي قناة عيشة كويزين، كنقدم لكم اليوم هذا الفيديو. هو سجلته في الحقيقة ايام الربيع، وكان الجو زوين ما بين الاخر ديال مارس وشهر ابريل. كانت باقا الخضوريه وباقا الطبيعة وباقي النوار وباقي الازهار والفراشات والنحل، كل شيء المظاهر ديال فصل الربيع كانت حاضره وموجودة ما شاء الله، اللهم بارك. تبارك الله هذا العام مع صبات الشتا مزيان وصبات في وقتها وطولت تبارك الله. جميع الانواع ديال الازهار والنباتات ناضوا، اي نوع تبارك الله ازدهر. كانت الطبيعة خلابة، زرابي مفرشين ما شاء الله، اللهم بارك اللهم بارك وزيد في ذلك. الطبيعة خلابة والناس استمتعات كل شيء كان زوين ما شاء الله. نتمناو عام اخر وسنوات اخرى يجينا فصل الشتاء كما موالف، ويجينا كذلك فصل الربيع، وتكون الدنيا زاهره وتكون زوينة وتكون جميلة وتكون ممتعة، يستافدوا الكبار والصغار والفلاحه والكسابه والناس تفوج وتلقى فين تخرج وتلقى فين تجلس في الطبيعة. الوليدات الصغار تيفرحوا كيشوفوا الفراش على مختلف الالوان، يشوفوا الازهار ما شاء الله. هذا العام الحمد لله جا فصل الربيع على حقه وطريقه، الله يكمل بخير الله يكمل بخير. نتمنى الله يدومها نعمه، اللهم ادمها نعمه واحفظها من الزوال. هذا le romarin، هذيك الشجرة اللي كتشوفوا ديال الرمان اليازير، هو le romarin كما كتشوفوا. اليازير تبارك الله كثير. انا كنشد لكم غير لقطات من واحد الحديقة. ايوا الحمد لله على خير الله، الحمد لله. اليازير هاد النبتة راه كتسمى من النباتات العطريه والنباتات الطبية، يعني كلها الانسان الا دارها مشروب راها كتعالج المغاص، كدير فتاي. اليازير زوين، عنده فوائد كثيرة على الجسم. كاين كيديرو حتى في الشعر مع زيت العود ويشقق به، استعمالاته كثيرة ما شاء الله. شوفوا الطبيعة، شوفوا النوار كيفاش داير، وشوفوا سبحان الله العظيم، سبحان الخالق المبدع. والحيوانات كذلك لقاو ما ياكلوا من بهايم، ابقار، اغنام، كلشي الحيوانات لقات ما تاكل هذا العام ما شاء الله. جبل والجو ما شاء الله معتدل، ما كاين لا حرارة مفرطة ولا برد ولا ريح ولا عجاج ولا الشمس حارقة ولا الشتاء. الطبيعة خدات حقها من الشتاء وخدات حقها من كل شيء ما شاء الله. عطاتنا هاد الزرابي المزركشه، ودابا ملي بدا تيسخن الحال شوية راه بدا كتنقص الخضوريه، بقات الخضوريه غير لتحت، اما الفوق راه بدا يكرم الزرع. هذا حمص، هذا حمص تبارك الله. شوفوا كيفاش السنابل كتمشي وتجي تتحرك.